جمعة مباركة علينا وعليكم، بالصحة والسلامة والعافية وبالرزق إن شاء الله وبالفوز إن شاء الله. اليوم المنتخب المغربي بإذن الله، كيف كتشوفوا كاملين متحمسين للماتش ديال اليوم لأنه صعيب بزاف، وما عرفتش أنا عاطيني واحد الأمل أننا غادي نربحوا إن شاء الله وغادي ندوزوا لل demi-finale وغنبقاو في ال finale وغنربحوا نديو الكاس إن شاء الله. إن شاء الله دابا كنخمم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ما علينا، نتمناو خير. هو هادشي اللي كاين. انا كنتواجد دابا في مدينة الرباط، وش غنقول لكم، عندي يا غادي نتفرج في ال terrain يا غنتفرج في fan zone، يعني les deux. الا كتاب غنكون هنا، الا كتاب غنكون هنا. المهم pour l'instant انا كنحاول. المهم خليكم story الجاي نعاود لكم. واحد الشمس العشية طرات لي البارح، اش غادي نقول لكم، وانه ما لقيتش les tickets. لقيت واحد السيد تواصلت انا وياه، الو السلام عليكم. وعليكم السلام، شحال ال ticket؟ قال لي واحد الثمن. المهم وانا تكيت على قلبي، قلت هانيه، الواحد واخا كيبقى فيك الحال ticket ب 150، 300، 400، 700، كتولي تشوف اثمنه خيالية، 5000، 8000 درهم، ما يمكنش. OK عندنا حب الوطن وداك الشيء، ولكن الواحد عاوتاني ما يخلصش ticket ب 8000 درهم باش اللي كان هو اصلا كيدير 300 درهم ولا 400 درهم. ما علينا، دويت مع واحد السيد، عيطت عليه، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي عندي واحد ticket. قلت له بشحال الثمن؟ قال لي 3000. مني منك، قلت له شوف نعطيك 1500 خويا، حيت غير catégorie je pense 3 الاخر زعما ديال 150. صافي هي هذيك. تواصلت انا وياه، قال لي فينك؟ قلت له في كازا. قلت له انت فين؟ قال لي في جديدة. كنتواصل انا وياه، قال لي وصيفط لي اخويا ال virement. انا واقسم لك يمينا بالله الا كنت على شوية غادي نصيفط له ال virement. نقول لكم واحد اللعيبه، انا مش نفهم في هادشي بزاف ديال les tickets. المهم قلت له غنصيفط لك ال fan ID باش يطلع لي انا ال ticket اخويا، عاد نصيفط لك ال virement. قال لي اخويا باش عرفت كتنصب عليا، تيوصلك ال ticket وما تعطينيش فلوس. قلت له الله يهديك اخويا، اش نصب عليك؟ وقلت له باش عارفك انت غتنصب عليا نصيفط لك الفلوس مني منك. قلت له صافي غادي يجي ال cousin ديالي، غادي يمشي جديدة زعما حيت هو قريب لتماك، كان في ازمو. قلت له يدوز لجديده ويتلاقى هو وياه باش يعطيك الامانة وتعطيه ال ticket. تخيلوا معايا والله الا ال cousin ديالي ديك راس بقى مسكين من 8 د العشية من شهر حتى ل 11 الليل، هو من شهر كيتسنى في السيد. جاب الله الحمد لله ما عطيت لا فلوس لا والو وما كتبش. ومن بغيت نقول لكم فاش بغيو اختصار خوتي، خليونا طاقة ايجابية وخليونا واحد l'énergie positive. اليوم بغينا الضحك والنشاط ان شاء الله باش نشجعوا المغرب ديالنا غادي يربح ان شاء الله باذن الله. عندي واحد الاحساس وان شاء الله كنتمنى احساسي ما يخيبنيش. نساو علينا الطاقة السلبية. اللي بغيت نقول لكم ان شاء الله الا دزنا هذا ربع النهائي، في ال demi-finale ان شاء الله باذن الله ردوا البال. كاينين بعض الوحدين الله يهديهم اللي تينصبوا في هذه القضية ديال كذا ما كذا، ما تيقوش حتى تكون حدا شي واحد خلص فلوسك، يعطيك ال fan ID، تشوف ديك l'application ticket وصلت لك، عاد عطي الفلوس ديالك الامانة المولاها. وهادشي اللي كاين. كنبوسكم وحظ موفق لينا ان شاء الله باذن الله. وهادشي اللي كاين وتبارك الله عليكم. عرفتوا les amis، اقسم بالله هاد الفرحة اللي حاس بها دابا انا بحال نجحت في الباك، بحال الحمد لله. والله الا ربي كبير. dernière minute، ها vraiment. الله. واحد المعلومة les amis اللي خاصكم تعرفوا، هو كنصحكم نصيحة لاول خطره زعما غيمشي لل terrain ديال مولاي عبد الله، خاصك في ديال العام، حيت قال لي بعض زعما ما قلتش à ce point لا، ولكن تبارك الله تمشيت مخير، ولكن هادشي magnifique. ويلي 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 les amis على منظر، ويلي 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 ويلي. لا سلامت عليا فايزه فريدة ديالي، والله مسكينه jamais مشات لل terrain. ان شاء الله كنتسناو يربحوا في ال demi-finale، بغيتها تكون معايا. عرفتي اقسم بالله انا واحد الفرحة فيا ما مصدقش، حيت ما كنتش متوقع انني غنكون في ال terrain، ما كنتش متوقع، ولكن والله في اخر لحظة هادشي طرا. المهم حماق عليكم اللي مرضي الوالدين، والله عمر ربي يخيب. واش الداي واش انا في ال terrain؟ عرفتي واحد الزحام بحال فهمتو راكم بحال جالس boîte. خلاتها فايزه. هاد البلايص باقيين خاويين حدايا هنا وهنا، خاصهم يعمروا باش يديروا فيها. بوحدي خاص كلنا الحماس عباد الله. واخا باقي ما بداش الماتش، ولكن بان ليا فهمتي الماتش الاجواء باين داكشي شاخط شاخط شاخط. هما دخلوا الكاميرون، هما دخلوا الكاميرون. أوه! دابا اي واحد عنده شي عينين خاصو يخدمهم باش نقوصوا مزيان. والله اش غنقول لكم، والله تا هاد الماتش غنقوص مخير. Les amis، تليفوني حطيتو يتشارج. ان شاء الله باذن الله ال mi-temps الثانية دابا تبدا، شي بيت ولا جوج باش نتهناو. ولكن قسما بالله ما شاء الله عرفتي لعبنا واعر، والله تلعبنا واعر ما شاء الله. وهادشي اللي كاين. عرفتي ملي تبارك البيت حتى حد ما تنعرفو في اللي جالس حدايا، غير تنعنق ونبوس. Introduce to you the winner of the Rexona Press Cup. نعرف حتى واحد. سيداتي سادتي، المهم نعنق ونبوس. نقدم لكم كنا مغاربه، كنا خوت. مسابقة Rexona Press Cup. ال mi-temps الثانية ان شاء الله على ينتهي. ال mi-temps الثانية بدات les amis. ما غتشوفونيش دابا تتكون شي مفاجاة ان شاء الله باذن الله. يلا نوقفوا دابا، تقوى صعيب لانه هانت البراجات حدانا حدانا. ان شاء الله غيبقاو غيدخلوا البيوت هنا باذن الله اذا شاء الكريم. بيلاتي بيلاتي. Les amis، l'autoroute من الرباط لكازا بوم عامر ديال بصح. قلت نوقف في بواحد الاستراحة على ما شوية القضية تخوى. كنلقى غير بعض les messages ديالكم. اش غنقول لكم، والله الا شي نتوما احسن ناس، احسن ناس، كنحماق عليكم كاملين. Les messages ديالكم، شوفوا عرفتي هادشي شوية les messages من بزاف اللي وصلني. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Les messages ديالكم كاملين، سفيان كنتي فيها الخير. وهادي صراحة اللي عنده السبوع ولاد بلادنا عندهم في رجليهم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، الله يبعد عليهم عينين الحساد اخاي. وهادشي اللي كاين، والله يوفقهم ان شاء الله ندوزو ال finale. من مورا ال finale ان شاء الله ناخذ ال Coupe d'Afrique باذن الله اذا شاء الكريم. عندي واحد الامل كبير وانا غنتقاتل باش demi-finale ان شاء الله نحاول نكون معكم موجود في ال terrain باذن الله. ميرسي على les messages ديالكم. السلام عليكم الحباب ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم هاد الجليبات اللي لقاو الاقبال كبير كبير، عاودتهم واخا كياخذوا لي الوقت، ولكن ما شاء الله جاو غزالين. كلشي بغى هاد le modèle ديال الراندا، هاد الخديمه جات راقيه. عاودتهم في 3 couleurs. نبدا لكم بهاد ال bleu بال jaune. Le tissu déjà ديال l'hiver، هانتوما كنقرب باش تشوفوا ال motif déjà راه كاين في le tissu. هاد les deux couleurs هما باش خدمت. وهنايا الخديمه بالرقيق المرمى ب deux couleurs والدريس في القبيب. البنات، هذه la deuxième couleur كنت خايفة منها وانا كنخدمها، ولكن جات غزاله ما شاء الله. شوفوا la couleur جات كتحمق. شوفوا لي الخديمه ب deux couleurs، le jaune et le violet. كنقرب باش تشوفوا le tissu، la qualité ديالو، وتشوفوا لي الخديمه بالرقيق كتحمق. Les couleurs تواتاو بعضياتهم، عطاو هاد le tableau، هاد ال mariage ديال couleurs. كتلبسي جليبه بوحديتك، حتى وحده ما لابسه بحالك، لا من le choix ديال le tissu، لا ال qualité ديالو، لا الخديمه بالراندا، لا الفصاله. تجليبات. ديال النخوه، ديال هاد المناسبات ديال رمضان ان شاء الله ما بقى والو بالصحة والسلامه، ديال العراضات الخفاف، ديال المناسبات. شوفوا شوفوا الكميمات كيحمقوا. la taille حتى هي M، L وحتى ال XL. خديمه راه هابطة حتى لتحت بالراندا. كنتمنى انها تبان لكم، واخا دائما الفيديو ما كيعطيهاش حقها الخديمه، حتى كتوصل السيدة عاد كتشوف الاتقان والجودة وال qualité ديال الجليبه. باش ما نطولش عليكم ندوزو le troisième modèle. البنات هذه هي la troisième couleur بهاد le vert، un beau vert مخدوم مع le gris. انا نقرب باش تشوفوا. شوفوا ال vert كيفاش مخدوم مع ال vert مع ال gris، جاو غزالين. نفس الخديمه، نفس الاتقان، نفس ال qualité ديال الثوب ونفس الفصاله. كنحاول باش نبين لكم la taille ديالها ونبين لكم الخديمه. دريس في القبيب، قبيب كبير مخزاني حتى هو مخدوم بالراندا. صلاع بيجاو جليلبات كيحمقوا كيحمقوا، ما بقاش عندي منهم بزاف. اللي عجبتها شي جليبات سكرينيها وتصيفطها ليا في الانستغرام في الخاص اولا في الواتساب اللي كنخلي لكم دائما هنايا. وان شاء الله هذه collection تلقى الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد وفي collection جديده.